السلام عليكم، الصلاة والسلام على رسول الله. اليوم عندنا وصفة حلو وهي بسبوسة الشوكولاتة، إن شاء الله تجربوها وتعجبكم. ما تنسوش دعم قناتي باللايك والشير، واللي أول مرة يشوفني اسم قناتي مطبخ رسيس يشترك في القناة ويفعل الجرس. هذا شكلها بعد ما قصيناها خفيفة، إن شاء الله تجربوها الوصفة وتعجبكم. مكونات عندي البسبوسة، عندي 3 بيضات معاهن ملعقة صغيرة فانيليا، نضربهم توا مع بعضهن الأول. تو عندي علبة قشطة نحطها ونضرب المكونات تو مع بعضها. تو باقي المكونات كلهم كيلوهم بنفس العلبة نتاع القشطة. نحط السكر نحركها الأول. عندي علبة كاكاو، وعندي ملعقة قهوة سريعة الذوبان ذوبتها في شوية مية. نضربها مع بعضها. عندي علبة حليب خلط. تو عندي علبة زيت. عندي علبة جوز هند. عندي سميد ناعم علبة ونص. حطيت علبة هذه النص، ونحط ظرف بيكنج بودر أو ملعقة صغيرة. نحط ملعقة صغيرة بيكنج بودر ونضرب تو المكونات هذين كلهم مع بعض. طبعا عندي القالب اللي بنحط فيه البسبوسة دهنته بطحينة. نبدأ نحط الخليط تو نساوي الطاجين بالشكل هذا، ونحطه في الكوشة أو في الفرن لين يطيب معايا. طبعا ما طابت معنا البسبوسة نبدأ نسقيها بالحليب المحلى وخليها لين تبرد معايا وتشرب الحليب. تو هذه بعد ما طابت البسبوسة وسقيناها بالحليب المحلى. الحليب مش حليب الحكية نتاع اللي نديرو بيه في الشاهي، حليب المحلى. تو نبدأ عندي الصوصات، نبدأ نزين فيه بالشكل هذا. الصوصات اختياري، انتو اي التزيين على حسب رغبتكم.